قناة الأستاذ نفوري لتوثيق الأنشطة والندوات الثقافية، كل ما هو جديد ومفيد عن الأدب والشعر العربي. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. إذن سنستمع لهذا المرجان بحروف الأستاذ يوسف الموساوي. يوسف الموساوي بطبيعة الحال من مواليد مدينة سيرة، شاعر زجال مهتم بالنقد الأدبي، أصدر له ديوان زجالي سنة 2014 تحت عنوان واش الحياة شجرة ولا ظل، وترجمت بعض قصائد هذا الديوان إلى اللغة الفرنسية. شارك بطبيعة الحال في العديد من الملتقيات الوطنية للزجل، عضو مؤسس للرابطة المغربية للزجل سابقا، وعضو الاتحاد المغربي للزجل اللي كاين دابا، وبطبيعة الحال وله إسهامات نقدية حول مجموعة من الدواوين الشعرية الزجلية والمعارضة. أترككم مع زجل يوسف الموساوي. في كلام منسوب لجلال الدين الرومي يقول: موتوا قبل أن تموتوا، وهي دعوة لترك هذا الجسد الفاني والشهوات والسفر في النور، نور المحبة والحقيقة لترتقي أرواح الناس. فكانت قصيدة موت قبل الوقت، بغيت نموت قبل وقتي لكن قلبي ما زال عمر بتصوركم، بالذكريات معكم، بالضحكات اللي سقينا بها الايام، بالصفا اللي حرقنا به التخمام، بالدموع اللي كانت تعطش المحريق، بالشوفات اللي فرشناها الاحلام وشدينا الطريق. بغيت نموت قبل وقتي لكن الله تجبدني، تشدني لعندها وعاطع لي بسنان تريلي بيا بين اليدين، يمكن عرفاني ولا وخا انا العاصي، انا القاصي، انا الحامل بالسمع بالخلق بالشمحين. بغي ندير الفوق، بغي نعانق الحريه، الفضاء، الكون الواسع، بغي روحي تعانق روح الله في سماه، بغي الحياة تلقى بالحياة ويعود الخلق من جديد، يعود يقرأوا لسه النشيد، نشيد زوجت فيه أول ذرة من التراب، أول قطرة من التراب، أول قطرة من السحاب، أول ذرة من التراب، أول قطرة من السحاب، ويتعود آدم وتتعود الخطيئة، ويتعود السكون والاشتعال، ويتعود النقص والكمال، ويتعود اليقين والاحتمال، يتعود الدموع، ويتعود تخرج حرة وردة من الضلوع. بغيت نموت قبل وقتي ونحس براسي الحر، نتجرد من الشك لابس اليقين، عريان بالظلام ومكسب النور، نور الحياة الأبدية. بغيت نموت قبل وقتي لكن لا مرشد الضبط، وقف بابتي له خطواتي الهروب. بغيت نموت قبل وقتي وجذوري ما زالت تتمصم الأرض معها، ما زال عراشي تشتاق تغسل بشتى ذنوبها وتكسي براق المحبة راها، ما زال الطمع في نهار ضاوي مأجل الرحيل، ما زال مصفح هذا الليل. بغيت نموت لكن قلبي ما طاوعنيش، باقي خاص جناح ريش، حيت قبل ما نموت خاصني اصلا نعيش. القصيدة الثانية بعنوان في عينيك انا ما كاينش. زرعيني في قلبك نبض ننبت احساس، زرعيني في عينك دمعة يتحدى الباس، عريني مني ولبسيني بالقراص. من اللي مشيتي حسيت بالعطش،
وبقى كلام كتير واقف على باب القلب. يا وجع ما فارق شباب يحلم عني أنا بالذات، يا روح سفياني بالعالي بخلي قاعد كسبات. من كثرة ما توحشت تمنيت مغيب، يمكن في غيابي نصادف غيابك، ما انت غايب لكبرني، ما انت حاضر وبحضاني نلقاك. قديني في خاطرك جمرة، نفضح بيه قديني قمرة. يا شريكتي في الحلم أجي نشعل الثلج اللي بينا، ذوبوا في المحبة خرجوا منا، فسخوا لينا من نهارنا، نخبيه على التاريخ اخبارنا، نطفيه في بحرنا عشق جمرات. يا شريكتي في الماء توحشت نشرب من عينيك شوفات، العطش ليهم سر مخليني عايش، وخا داز جنة غيم غرقني مرويتش، بنتي ما صديتيش. شريكتي في البسمة شحلوة ساعة هذا الكون وضيق، هذا الخاطر مني من توب الفرحة عريتيه، شحل ضيق هذا الكون مني بكل ما فيك سكنتيه، وشحال خطار هذا الجرح مني في الحياة قصتيه. شريكتي في العنان كل ما زيد درجة باش نعانق روحك نلقاني تنزيد حبل على عمق القلب، كل ما نزيد خطوة في طريقك نلقى ظلي من يهرب. علاش من هاد وهاد الحد اللي بينا نقلبوا على خلق نرتقوا هاد المسافات؟ بشريكتي في المعنى كل ما جيت نكتبك يتمحى شوية مني ويتزاد في سطورك، كل ما جيت نوصفك يبس كلامي في حضورك. يا شريكتي فيا كل ما مديت يدي لذاتي نلقاك سابقاني، نلقاك ساكناني، نلقاك فيا بزحماني وما نلقانيش.